يظن كثير من النساء أن رفع البلاغ اليوم لدى الجهات الأمنية والضبطية أنه يشكل فضيحة للأسرة أو يخلخل في نظام المجتمع والعائلة، أو أن سوف يشكل ملامة من الفضيحة، أو كيف تقدم بلاغ ضد قريب لك. نقول لها أكثر الحالات تعرض للعنف اليوم من النساء تكون من القريب، قد يكون أب، قد يكون أخ قريب على مستوى العائلة. فبالتالي كونك تتقدمي ببلاغ لحماية نفسك من هذا الإيذاء، أنا أقول له فائدتين. الفائدة الأولى هي حمايتك أنت، والفائدة الأخرى هي حماية من يسومه العذاب من الأقرباء الآخرين أو من يقع عليه مسؤولية المحافظة عليه. بالتالي المعنف لو علم أنه سوف يعاقب أو سوف يتعامل مع هذا البلاغ بجدية، سوف يكف يده عنك وعن غيرك من النساء أو الأطفال. فبالتالي هذا الظن هو ظن خاطئ وليس ظنا حقيقيا.